سلام سلام، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ صايبت اليوم بيتزا منزلية ودغيا كتوجد. نتمنى تعجبكم وما تنساولياش les j'aime ديالكم وال partage باش تعم الفائدة على الجميع. يلا خليكم مع الفيديو. حتى طابت مطيشه، خليتها حتى بردات مزيان. غادي نطحنها كلشي، غنطحنو ما غنحيد حتى حاجة، حتى دوك الوريقات ديال سيدنا موسى غادي نطحنهم حتى هو ورق الرند. صافي دابا غنطحنها. صافي دابا طحنتها، غنصفيها. ضروري تصفى باش داكشي اللي بقى ما يهبط ليناش كلشي. صافي شفتوا داكشي كلشي اللي بحال كيبقى الفوق كتبقى لتحت غير la sauce هكا. بالنسبة للعطريه عندي تحميره، سكينجبير، البزار والزعتر ومعلقة كبيرة ديال سنيده، والملحه راني درتها قبيلة فاش كانت كتسلق درت الملحة، وضروري غنزيد واحد شوية ديال الزيت بلديه. صافي دابا غنشعلها ونخليها تبدا تعقد مزيان تشرب. هنايا زلافه كبيرة ديال الفورص، ما يعادل جوج زلايف ديال الحريره. غنزيد عليهم كاس الاول ديال الفينو او spécial، الكاس الثاني غنزيد عليهم معلقه كبيرة. انا درت هاد المغرفه راه قد المعلقة كبيرة ديال الحريره ديال الخميره العجينة. وعندي هنايا البزار والزعتر ومعلقة صغيرة ديال الملحة. وعندي كاس مع مرش ديال الزيت البلدية، ونزيد واحد الخماره د الحلوة. غندير معلقه ديال سنيده، غنزيد واحد الخنيشه صغيرة ديال حليب نيدو، اولا ديروا حليب عادي غير عادي. غنزيد واحد كاس ديال الماء ونبدا تعجن مرة مرة ونشوف الا خصني داك قياس داك الكاس عاد غنزيد ليها الماء. صافي دابا من بعد ما عجنتها كتكون ما خفيفة ماشي ثقيلة بزاف وماشي ثقيلة، غنسد عليها بالسلوفان ونخليها تخمر شوية. صافي دابا من بعد ما خليتها راه خمرات شوية، دابا غادي نحطها باش نقطع. ضروري تخمر شوية باش كتجي مزيانه. صافي هنايا راه عندي spécial وال force مخلطين بجوج. صافي غنبدا نقطع القياس اللي غادي يقدم صغار بغيتهم كبار، نتوما كتشوفوا على حساب القياس اللي بغيتو نتوما. صافي دابا من بعد كنبدا ندير داك الطحين اللي خلطت spécial وال force، كنبدا نطلق اما بيديا او المدلك. ضروري طلقات لكم بيديكم راه مزيان، ما تلقاش استعنوا بالمدلك. صافي دابا نبدا نطلقهم هكا تنسالي ونوري لكم الطياب ديالهم باش. صافي دابا من بعد ما رققتها غنتقبها. ها السر ديال الطياب ديالها، بحال دابا اللي ما عندوش الفران ها كنديرها في المقله ديال الرغايف، ندير لها غير نص طيبة وغنحيدها، غير كتحمر شوية بحال هكا ونعاود نردها، حيت هاد الجهة هي اللي غتعاود ترجع الطيب عليها. صافي دابا من بعد ما طابو كيطيبوش بزاف غير شوية حيت باقي غادي يعاودوا. صافي انا ندير la sauce tomate. دابا غندير الطون. بالنسبة لهاد البيتزا راه يمكن لكم ديروهم صغار، يمكن لكم ديروهم هكا فرديا على حساب كل وشنو. انا دابا درتهم هكا كبيبرين شوية، بغيتو ديروهم صغار من هكا راه يمكن لكم تقطعوا la pâte ديالكم وديروها صغيرة. ندير الزيتون الخضر مقطع، غندير شوية د الفلفله مقطعه صغيرة. صافي دابا غنزيد الفرماج. بالنسبة للفلفله كانت في ال congélateur هي غطيب، من الاحسن تكون هكا عندكم مقطعه. ملي كتدخل الفلفله لل congélateur كتعاودوا طيبوها هكا في الفران دغيا كيدخل على الطياب. دابا الثانية غندير ليها الكفتة. كيبقى لكم الاختيار من طبيعة الحال، راه كل واحد كيدير اللي يقد عليه واللي بغاو. يمكن لكم ديروا الحوت، يمكن ديروا كل واحد والمستطاع ديالو علاش قد. هذه ديال الكفتة ما غاديش ندير لها الزيتون، غندير غير الفلفله والفرماج والكفته. صافي دابا غنزيد الفرماج. صافي دابا من بعد راه سخنت المقله ونقصت ليها مزيان، كتولي غير بحال الشميعه. صافي وكتحطوها وضروري تغطى هكا. صافي دابا هي راه دغيا كطيب 5 دقائق. صافي هانتوما حتى لتحت ديالها راه كيكون تحمر. صافي وغنعاود ندير الثانية عاود. راه كتقطع بسهولة على ود la pâte هشيشه، وكنصايبهم انا هكا وكنحطهم في الفريغو عندي، كيبقاو هكا غير كنجبدهم صافي وكنعمرهم وكنحط الوليدات هكا ملي كيجيو. شفتوا كتنا غير بوحديتها وما كتجيش محمرة من التحت. ايوا نتمنى تعجبكم. هذه ديال الطون وهذه ديال الكفتة، كلهم بحال بحال. هانتوما كتنا غير بوحديتها، كتنا بلا.